بسم الله الرحمن الرحيم. ناس كتيرة جدا كلمتني على موضوع التوظيف يا جماعة مش حاجة صعبة قوي، بس في حاجات ليها مرتبات كويسة كفريلانسر، وفي حاجات مرتباتها قليلة حسب الشغل اللي انت هتتدرب عليه. هستعرض لكم النهاردة الفيديوهات اللي انا عملتها وليه شغلت ناس، وجاني شكر كتير جدا من ناس اشتغلت لانها عايزة تشتغل، وناس مش قادرة تشتغل. مش عايزين يا جماعة حد يعني يكون ضعيف من جوه، اللي عايز يتعلم حاجة يقدر يتعلمها، بس في حاجات ما ينفعش نبدا نتعلمها دلوقتي، زي موضوع مثلا كتابه المقالات. ما ينفعش مثلا، لسه الدكتوره النهارده بتكلم معاها بتقول لي ان انا بكتب مقالات بس السوق بتاعي بدا يهدى ومش عارف ايه. قلت لها ان الذكاء الاصطناعي بدا يدخل المجال دوت يعني بقوه عاليه جدا، فانت سوقك هيبدا يقل في الشغلانه ديت. زي اللوجو مثلا اللي بيتعمل في يعني ابلكيشن نازل بيعمل الكلام ده بسهوله جدا، والذكاء الاصطناعي بيساعد في الموضوع ده بطريقه جامده جدا. برضو موضوع اللوجوهات ده كان ليه سوق كويس جدا، بدا السوق يقل واحده واحده ويكاد مع الوقت يكون ينعدم. وظائف كتير كفريلانسر هتبدا تنعدم. الفريلانسر مش كل حاجه هتبدا شغاله، في حاجات هتستحدث وفي حاجات هتلاقي خالص. تعالوا نشوف مع بعض الفيديوهات اللي معموله تمام اللي انا عاملها، ويعني وهنشوفها بالمواقع بتاعتها. اول حاجه مثلا معموله هنا حاجه زي مثلا كول سنتر. الكول سنتر غني عن التعريف. انت لما بتدخل تقول انا عايز كول سنتر وظيفه، عندك وظائف هي موجوده، انت بتختار الوظيفه اللي انت عايزها، وخلي بالك انت وشطارتك. عايز اقول لكم على حاجه في كول سنتر وفي المودريتور في الكلام ده. لو انت عندك صفحه كويسه جدا عليها اعلانات، ناس بتجيلك، عندك تفاعل، الكلام ده، انت ككول سنتر مش هتاخد مرتب زي الناس الباقيه، هيكون ليك موضوع تاني خالص في الحساب، لان انت يكون عندك تفاعل هيخدم عليك حلو قوي. هتقولي طب ما انا عندي تفاعل، طب ما انا اشتغل كول سنتر ليه؟ لان انت كتفاعل مثلا ممكن يجي لك مثلا مبلغ معين، طب بقيه اليوم هتقعد تعمل ايه؟ يعني انت بتعمل فيديو في اليوم، عملت فيديو كل يومين كمنشئ محتوى، هتقعد تعمل ايه؟ لو شغلت كول سنتر بعد كده هتزود دخلك، ده لو انت عايز. سيب الموضوع ده كله وتعالى ندخل مثلا على حاجه تانية زي مثلا خمسات او زي فافير او الكلام ده. الفيديو اللي عملته ده كان ممتاز جدا. ليه انا رايي ان هو كويس جدا، انا مغطي الموضوع كويس. انا لما دخلت على خمسات هنا بقول له انا عايز في خمسات هنا شغل، بدا يدور يقول لي طب انت عايز شغل في ايه؟ طب انت بتعرف ايه؟ بتشتغل ايه؟ الكلام ده كله. طب سيبكم من خمسات لو هو مثلا ايه، في ناس يقول لك يا عم ده كله على $5 وعلى ايه ومش عارف ايه، ما في حاجات تانية كويسه. طب فافير كمان مش عاجبك؟ لو خمسات يعني مش عاجبك، طب فافير كمان مش عاجبك؟ كل الشغل اللي موجود ما بين خمسات او فافير او الكلام ده كل ده مش عاجبك؟ طب امال ايه اللي هيعجبك؟ تمام. طب انت بتقدر تعمل ايه؟ يعني ممكن لو احنا وقفنا مثلا هنا اهو، تعال بص هنا، اقف هنا كده يا صاحبي، بص هيقول لك انا عندي شغل عامل ازاي، بص اشغال قد ايه. طب تعال نقف هنا في تسويق رقمي، تمام، شوف هنا تسويق رقمي، وده اكتر حاجه مطلوبه، وبقولها للمره المليون، اكتر حاجه مطلوبه التسويق ده. التسويق مهم جدا وهيفضل رقم واحد على طول، لان فلوس بتجيب فلوس، شغل بيجيب فلوس، بضاعه بتجيب فلوس، اي حاجه بتجيب فلوس. حلو كلام، هي اللي عليها دايما الطلب. البرمجه طبعا ما نقدرش يعني نتغافل عنها او نقول هي ما بتجيبش فلوس، شغاله جدا، وخصوصا الجافا سكريبت، وخصوصا مثلا صفحات الويب كمان شغاله كويس جدا. الديفلوبر شغال كويس قوي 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 قوي، بس عايز تعليم، عايز حد يتعلم ويعمل حسابه وبيتعلم، يتعلم بسرعه. في مثل امريكي بيقول لك ايه، لو نجحت انجح بسرعه، ما تقعدش ايه تتباطأ في الموضوع. طب انت بتعرف ترجمه؟ طب ما تيجي تشتغل. حد قال لك لا؟ على فكره فافير مش هو الوحيد الخاص بالترجمه، انا عامل فيديو تاني خاص بشركات معينه بتتعاقد معاك، بتديك مرتب كل شهر على الترجمه في اللي انت بتعرفه. وشوف انت بقى وشطارتك في الموضوع. كل الاشغال اللي انا عمال اعرضها دي دلوقتي اشغال اداره اعمال، محاسبه، انت وشطارتك في الموضوع. في كمان حاجات اللي هي استشارات اسريه، يعني في واحد شاطر في حل مشاكل اسريه، حلو كلام، واحد شاطر لو حصل مشكله يعرف يحلها، واحد عنده نظريات اجتماعيه حلوه قوي، واحد فاهم الدنيا كويس ممكن يشتغل هنا، واحد عنده حلول للمشاكل ممكن يشتغل هنا، حاجات كتيره جدا ممكن يشتغل هنا. بص يا جماعه حاجات كتيره. لو انت شاطر طبعا في الذكاء الاصطناعي، طبعا انا مش هتكلم، انا عامل كذا فيديو في الموضوع، واخر فيديو كان موضح شغل كتير. كل ده شغال فافير. لو انت مش عاجبك موضوع مثلا زي ايه، زي مثلا خمسات. في فيديو تاني كنت عامله مثلا على موقع توظيف. توظيف يا جماعه من المواقع الجميله جدا.
حبيت اجيب لكم الصفحه ديت ليه؟ عشان هو بيقول لكم انا هديكم هنا، شايفين اليافطه دي 14 يوم فري من غير فلوس، عشان ما حدش يقعد يقول لك اصل هو بفلوس، اصل ما خد 14 يوم جرب. انت بتعرف ايه؟ انا بعرف كذا وكذا وكذا. خد 14 يوم جرب، هشوف هيجي لك ناس ولا لا. مجانا. عجبك الموضوع اشتغل وادفع واكسب، نفع واستنفع. ما عجبكش الموضوع سيبه وامشي. طب مش عاجبك الكلام ده كله، ما تيجي تشوف فيديو تاني. في حاجات هنا تانية فيها ارباح زي اللي قلتها لكم من شويه، انك بتعمل تعاقد مع شركات بمرتب. ما فيش حاجه اسمها فريلانسر بقى والكلام ده كله، لا، في حاجه اسمها تعاقد بمرتب. مثلا تعاقد المرتب ده مهم ليه؟ يعني انت مهم ليه؟ لان انت عندك مواقع هنا زي مواقع الترجمه. مواقع الترجمه دي مش كلها يعني واحد يقول لك ايه، انا عايزك تترجم لي بس هديك مرتب كل شهر، والتاني يقول لك لا بالورقه، والتاني حسب قوه الموقع. الموقع لو قوي وعن شغل كتير هيتعاقد معاك، ولو انت قوي وليك سمعه وشغل وعندك سي في كويسه هيتعاقد معاك. والحاجات دي كلها مهمه جدا. انا عامل حاجات تانيه اكتر من كده على فكره، ده انا بس بستعرض جزء بسيط من الفيديوهات اللي ممكن تساعد اي حد على الشغل، لان طلب مني على الخاص وناس كلموني وحاجات زي كده. طب في حاجه كمان مثلا ممكن الواحد يبص لها، مثلا زي التوظيف مثلا في الخارج. فواحد يقول لك يا عم انا مش عايز اشتغل على النت، انا عايز اروح وظيفه واجي من وظيفه والكلام ده. طب ما تشوف الكلام الفيديو دوت. هو الفيديو ده هيساعدك في ايه؟ في موقع خليجي. حتى في ناس لما اتفرجوا على الفيديو قالت لي هو الموقع ده اسمه ايه؟ مش عارفين حتى يشوفوه ولا يتعبوا نفسهم. موقع خليجي يا جماعه اللي انتوا شايفينه ده، في هنا عرض لاشغال كتيره جدا زي ما انتم شايفين. عرض اشغال مثلا مش منوره دي، مثلا في اشغال معينه في السعوديه، في اشغال معينه بره مصر. الحاجات دي كلها في حاجات لولاد بلدها، في حاجات لبره ولاد بلدها، عشان ما حدش يفتكر ان ده معمول لابناء الخليج فقط. لا، ده في حاجات من هنا وحاجات من هنا. انا ما اعرفش هم عدلوا الكلام ده ولا لا، بس اخر مره عملت فيها الفيديو وقريت كويس جدا، هم كانوا كاتبين يافطه كبيره كده بيقول لك ان في بعض الاشغال لابناء كذا، لابناء البلد الفلانيه، واشغال تانية لاي حد يقدم عليها. ده اخر مره كنت عامل فيها الفيديو. مش عارف بقى في تعديل حصل ولا لا. اللي عايز يتابع ويقرا ويدخل يشوف الموضوع ده موجود ولا لا. في هنا كمان يا جماعه يعني في الموقع ده وظائف لمصر. يعني انت كمصري هنا في وظائف هنا في مصر. يعني لو انت دوست هنا ما انت هتلاقي هنا يعني ما انت عندك في بلدك هنا اهو وظائف. ما تدخل تبص انت كمان، مش جايز لما تدخل تبص تلاقي حاجه تناسبك انت او شغل، هتلاقي بص شغل قد ايه. وفي شركات كويسه جدا، وكمان حاجات قريبه مش حاجات بعيده. وشركات مثلا وظائف مثلا شركه توتال مثلا، في شركات بص 30,000 جنيه مصري برواتب تصل. طبعا هو مش تصل دي يبقى فيها حوافز فيها حاجات وانت وشطارتك يا صاحبي. ادخل دور. اللي بيسعى ربنا بيسعى معاه، ومعاش بيتغير غير لما وكمان ربنا بيساعده. اللي بيتغير ربنا بيساعده، اللي بيقوم من مكانه. تعالى ندخل على حاجه تانية كده ونسيبنا الموقع الخليجي ده على عمهم بقى الكبير قوي، اللينكد ان. لينكد ان ده يا جماعه واحد من اشهر واجمل واحسن المواقع اللي انت بتسيب فيه صوره، يعني زي ايه؟ زي الفيس. بتدخل تعمل منه موقع زي الفيس زي ما انا عامل كده، بتحط الصوره زي الفيس بالظبط. بتحط الشغل بتاعك انت، يعني بتحط انا بعرف اشتغل كذا واعرف اشتغل كذا واعرف اشتغل كذا بتكتب كل مميزاتك، وبتكتب بالعربي بتكتب بالانجليزي، اكتب بالانجليزي باللي انت عايزه. حلو كلام. بتحط الصوره ليك، الصوره لازم تكون واضحه. في شويه شروط كده. الفيديو شارح كل حاجه، يعني الفيديو ما هوش طويل بس شارح كل حاجه لاي حد عايز يشتغل. يعني اتعب نفسك واسمع حتى دقيقتين 3 منه وشوف ايه الموضوع. بس ما ينفعش يا صاحبي تقعد كده. طب شوف ايه اللي مطلوب، هتعرف بقى ايه اللي مطلوب ازاي. تعال اقول لك على فكره حلوه قوي. ادخل على موقع لينكد ان، شوف الوظائف، اكتر وظائف اتطلبت الفتره اللي فاتت ايه هي، اخر مثلا شهرين 3. شوف ايه اخر حاجه اتطلبت وعليها طلب كبير، وانت اتعلم. طالما انت ما عندكش هدف معين، يا ريتك تشتغل في حاجه بتحبها. يا ريتك، يعني انا ليا حد اعرفه، يعني واحد زميلي وكان مدني، قال لك انا عايز اشتغل في رسوم متحركه. ما اعرفش انا الموقع كده ليه، وشاطر جدا في المجال ده، هو عايز كده. واحد تاني قال لك لا انا عايز ابقى داتا بيز، وراح الجامعه الامريكيه، وده هو حابب في الموضوع ده قوي. الموضوع ده يعني غي عنده، نجح جدا وسافر وراح وجه وبيطلب دلوقتي. يا جماعه لازم تكون انت برضو حابب الشغلانه عشان تقدر تقعد. القعده على الكمبيوتر والقعده على الموبايل حتى في الشغل مش كمبيوتر بس بتطول. فعشان انت ما تزهقش، عشان تقدر تكمل سنه واثنين وثلاثه وتتابع الجديد وتغير الكلام ده كله مهم قوي، مهم جدا.
تعالوا نشوف هنا في موقع لينكد ان. لينكد ان من المواقع اللي هي بتوفر لك حاجات كتيره جدا، بتوفر لك اشغال حلوه قوي ومرتبات حلوه، ومش اي حد بيدخل عليها، شركات كبيره بتدخل لينكد ان. بقول لكم المعلم الكبير ليه؟ لان لينكد ان بصفه خاصه كده عنده زباين حلوه، مش اي حد بيدخل عنده. هنسيب ده كله بقى وتعال ندخل هنا على عقد عمل كنت عامله. مثلا موقع بيقول لك انا اقدر اعمل لك اوفر لك عقد عمل في المانيا، طالب طبعا لغه وطالب مهارات معينه وطالب وظائف معينه. اللي ما عندوش المهاره بتاعت الوظائف دي ما يدخلش هنا ومالوش دعوه بالموضوع. اللي يعرف الماني او ما يعرفش الماني يدخل يشوف هل ممكن يوفر كورس ولا لا. تمام. انا بصراحه عامل فيديو من فتره كبيره فمش فاكر يعني هو في تعليم كورسات ولا لا عشان السفر والكلام ده، بس اللي اعرفه ان كان الموضوع كان معقول، كان سهل ما كان صعب قوي يعني. تعالوا نشوف بقى اخر حاجه من غير ما ادوس عمهم برضو، وده اكتر فيديو تقريبا جاب لي مشاهدات على كل حاجه يعني. ليه الفيديو ده مش اكتر حاجه عامل مشاهدات على التيك توك، جاب لي مشاهدات عاليه جدا. تمام. وناس كتير جدا، من اكتر الفيديوهات اللي جاني فيها اتصالات. اكتر فيديوهات ليه اتصالات كتير جاتني عليها؟ لان ناس كتيره جدا اشتغلت. يعني في واحده بعتت لي قالت لي متشكره انا اشتغلت بس المرتب مش كبير. واحد بعت قال لي انا اشتغلت وعايز اسيب لي احسن المرتب اصله مش عاجبني، ده يا دوبك يجيب حلويات وقعد يهزر ويضحك. طبعا مرتب كويس جدا، بس قلت له مش مفعل الصفحه بتاعتك ولا مش مفعل؟ فقال لي لا. قلت له لا، فعل صفحتك معاه عشان تقدر تشتغل وتزود دخلك. فعلا الموضوع بدا يمشي معاه. يعني في ناس استفادت، يعني في ناس اشتغلت. يعني من الفيديوهات اللي انا بحبها جدا ليه؟ في ناس اشتغلت عن طريقه واشتغلت كويس جدا. المودريتور يا جماعه من الحاجات السهله جدا زي كول سنتر كده بالظبط، بس المودريتور اسهل من كول سنتر. لان كده بتدخل بتعمل ايه؟ بترد على ناس، ما بتعملش اكتر من كده. بتكون فاهم مثلا عروض مثلا لمحل او لاي حاجه، بتفهم ايه الموضوع، بتتعاقد، بترجع بتقعد بتشتغل. وعلى فكره في ناس اعرفها برضو، كان واحده اتكلمت معايا قالت ان انا مع الوقت قدمت عروض للشركه افضل ان هم يحسنوا العروض دي. قالوا لها طب تعالي بقى عشان نشوف الشغل عامل. لما راحت عملوا لها تعاقد جديد بمرتب جديد، لان بدات تعمل شغل افضل من اللي الكل عامله. ما سيستماتيك عملت، شاف ليها رؤيه كده في العروض اللي هم عاملينها، عملتها بطريقه احسن من هم عاملينها، ونجحت العروض دي وهم ارباحهم زادت وخدت مكافئات. عشان كده بقول لكم يا جماعه الحاجات اللي انا عرضتها لكم دي كلها دلوقتي انتوا اللي تدخلوا تبصوا عليها. في كمان موقع تاني كنت عايز اعرضه لكم، اللي هو ادخل اتكلم بالعربي مع ناس. تمام. وهم هيرد، يعني في ناس عايز تتكلم عربي فما بتعرفش عربي عامي مصري، هم بيطلب كده، فانت بتدخل تتكلم معاه وهو يبدا يتعلم منك. الساعه بتبقى ب$5 تقريبا. اللي هو فيديو اسمه اتكلم عربي، ده من الفيديوهات اللي جابت مشاهدات كويسه جدا برضه. ليه؟ لان هو عليه طلب. يعني ايه؟ في ناس عايزه تتكلم عربي، لغه عربيه زي بتاع مثلا السعوديه، زي الامارات، زي مثلا ايه، في ناس عايزه لغه عربيه بحاجه معينه. طب في ناس عايزه الماني، في ناس عايزه تتكلم فرنساوي. انت لو عايز تتعلم لغه وعايز حد يتكلم معاك، الموضوع ده مهم جدا. لان كان ليا صديق كان اسيوطي كده ايام الجامعه، قال لي انا لغتي حلوه ولقيته بيتكلم انجليزي كويس قوي. فلما سالته انت درست ايه وعملت، قال لي اصل انا كنت مستضيف عندي. تمام. واحد اجنبي هو اللي بيتكلم وانا بتكلم معاه، بيتكلم من كتر ما بنتكلم مع بعض اللغه اتحسنت عندي. عشان كده الفكره بتاعت التطبيق دي اتعملت، ان انت يا صاحبي لازم تعمل كده، لازم تتكلم مع حد عشان تتعلم انجليزي. مش لازم تروح البيتش كانسول او تروح مثلا الجامعه الامريكيه عشان خاطر تتعلم بس، لازم تستضيف حد. ولو انت عايز تتكلم الماني او مثلا فرنساوي، مش لازم تروح مثلا معهد زي جوتا مثلا وتعلم مثلا الماني وتعلم فرنساوي مثلا، تروح المركز الثقافي الفرنسي او الالماني او الكلام ده. لا، انت محتاج حد يتكلم معاك كمان فوق ده كله. يعني بعد ما بتتعلم محتاج حد يتكلم معاك عشان اللكنه، عشان سرعه الرد، عشان لما تسافر تشتغل تبقى انت اكتسبت اول مرحله في حياتك، مرحله اللغه، تبدا تشتغل على طول. مش لسه تتعلم عشان تبدا تشتغل، عشان تدور على شغل. لو ما لقيتش حتى شغل او لقيت سفر، اللغه هتنفعك في حاجات كتيره. لان لما بنروح سفاره نقول لهم عايزين نعتمد ورق
ورق يقول لك روح لفلان الفلاني، احنا معلقين ورق باسماء الناس، تروح له يقول لك الورق بالشيء الفلاني، ده انا هترجمها لك، ده انا معايا ختم اصفار. الكلام ده كان بيحصل زمان، ما اعرفش اتغير ولا لا، بس ده برده من نوع من انواع الارباح لناس كتيره جدا تعرف لغه. يا جماعه اللي عايز يتعلم لغه الموضوع مفتوح اونلاين كمان، وفي مجانا كتير مش لازم بفلوس. واللي عايز يتعلم يصمم لوجو مثلا بطريقه كويسه جديده ما يعملهاش الذكاء الاصطناعي، يلا اعمل. في ناس كتيره جدا بتقول لك ايه، انا عندي صفحات مكتوبه بخط اليد كتيره قوي، الصفحات دي انا هبعتها لك وانت تعملها لي على الوورد. انت بتدخل تعملها بعدسه جوجل بالموبايل مش حاجه ثانيه، تمسك الموبايل بتصور الورقه، بتاخد نسخ، ما بتعملش حاجه خالص، بتعمل نسخ، بتعمل على اليمين كلمه نسخ، تدوس على نسخ وتروح على الوورد على الموبايل، بتحطها على الوورد بتلاقي طب هو ما يقدرش يعمل كده؟ يقدر لو ورقه او اتنين، لكن لو مثلا 200 300 ورقه هو وقته غالي، يقول لك انا ادفع فلوس، ادفع 5 ولا 10 دولار بس اريح دماغي عشان انا وقتي ما اقدرش اعمل. زي اللي بيجيب سواق، هو ما يعرفش يسوق، ما بيعرف يسوق وقرد في السواقه، بس عشان وراه شغل كتير في اماكن كتير فبيجيب حد يسوق له. برضو اللي عنده ورق كتير عايز يترجمه بالمنظر ده او يحطه مثلا على وورد ويطبعه ويعمل له تنسيق والكلام ده هياخد منه مجهود جامد قوي. لما يدي حد 10 دولار ولا الكلام ده هيخلص منه بسهوله. يا جماعه في شغل بسيط خالص، نسخ لصق حاجات زي كده وبيجيب قرش حلو. ادخل وبص وشوف، بعد كده احكم، قول الكلام ده صح، الكلام ده غلط، بيجيب فلوس ما يجيبش فلوس، الكلام ده كويس. ادخل اتفرج الاول وشوف عليا او على زمايلي، يمكن زمايلي افضل مني، روح اتفرج في اي حته، المهم تشتغل. انا خلصت الفيديو، لو اي حد ليه اي تعليقات او يسال على اي حاجه، والفيديو بتاع الترجمه العربي ده موجود عندكم، اللي هو اتكلم عربي واربح، هتلاقوه موجود، ممكن اسيبه لكم ان شاء الله في الوصف باذن الله. اي حد يلاقي اي سؤال ممكن يبعته في التعليقات ان شاء الله وهرد عليه. شكرا لكم وان شاء الله ربنا يوفقكم.